Amorcée sur quatre structures de base. أعطينا تعليمات لكل المديرين وكل المؤسسات الاستشفائية بأنه كل مؤسسة تتحصل على des équipements، تجهيزات جديدة، لازم تضمن service après-vente، une assurance نتاع garantie نتاع 3 سنين، ولازم يديروا des conventions تاع 10 سنوات.